بص يا بوب، هقول لك على رأيي في موضوع توظيف أوسوريو الفتوح كتالت في نص الملعب مع دونجا ومع سيد نيمار. بس خليني أقول لك في الأول على حاجة تخص فتوح. في وجهة نظري فتوح واحد من أكتر لعيبة الكرة الجامدين اللي موجودين في مصر. إحنا أصلا عندنا ندرة في المواهب، وفتوح من اللعيبه القليله اللي عندها كوره عاليه، لعيب عنده شخصيه، لعيب دولي. من اللعيبه كمان القليله اللي عندها توازن دفاعيا وهجوميا، يعني يديك هجوميا زي ما يديك دفاعيا، بس ان كان طبعا مميز اكتر في الحته الهجوميه، كورته عاليه. صاحب مزاج في الكوره وصاحب شخصيه، ويقدر يطلع لك الشغل اللي عنده والفنيات اللي عنده حتى وسط الضغوط وحتى في الماتشات الصعبه، ودي حاجه ما بتلاقيهاش في لعيبه كتير. خاصه والافضليه اللي عند فتوح ان هو كمان لعيب صغير في السن. الحاجتين اللي نفسي فتوح يشتغل عليهم حاجتين: الحاجه الاولانيه الاستمراريه، انه يقدم اداء جيد لفترات طويله. يعني افتكر كده نسخه فتوح مع كيروش كنت بتلاقيه لعيب عالمي، بعد كده ضرب غطس، فمحتاج يبقى فيه استمراريه. النقطه الثانيه انه يشتغل ان يبقى جسمه انشف واجمد، دي حاجه تفرق معاه جدا. فكره بقى استغلال اسوريو الفتوح في حته انه يبقى في نص الملعب، انا عكس ناس كتيره جدا شايف انه كانت تجربه موفقه ومبشره من اسوريو. ده حكم نهائي؟ لا طبعا مش نهائي، لسه بدري ان انت تقدر تحكم على فتوح في الحته دي، ولكن الراجل بيحاول يتغلب على القماشه اللي ما هياش احسن حاجه عنده، خاصه في خط الوسط. هو مفتقد ومفتقر للعيب اللي عنده ابداع في خط الوسط، اللي كورته عاليه، اللي هو شبه فرجاني كده. ما عندوش في القايمه غير تقريبا سيف جعفر. فهو فكر انه يستغل فتوح في الحته دي، لان فتوح كورته حلوه زي ما احنا كنا لسه بنتكلم. العجيب بالنسبه لي والمفاجاه بالنسبه لي ان فتوح قدم اداء ومردود والله جيد جدا. يعني لما اقول لك ان فتوح عمل 88 باس، مقارنه باللي جنبه اللي هو الارتكاز دونجا عمل 49. فتوح قطع 11 كوره، دونجا قطع 8. فتوح عمل 3 كروسات، دونجا ما عملش. فتوح عمل 82 استلام للكرة بنجاح. دونجا اللي هو اللعيب الارتكاز اللي المفروض هو اللي بينزل يستلم من زمايله في خط الدفاع عمل 43. فدي كلها ارقام تقول لك ان هي تجربة مبشرة، مش حكم نهائي بان التجربة دي هي الافضل او احسن استخدام واستغلال امكانيات فتوح، ولكن تجربة مبشرة. وانا شايف ان فتوح تاني واحد من اجمد لعيبة الكورة اللي موجودة في مصر، ينقصه الاستمرارية على مستوى جيد او على تقديم مستوى جيد لفترات طويله. نمره اتنين، ان يشتغل على الحته البدنيه اللي عنده. فتوح لعيب جامد ومفيد لمنتخب مصر ونادي الزمالك.